مسيرتي المهنية مهددة بسبب هالموقع. لحظة لحظة، شو هاد؟ خلينا نرجع نعيد. مسيرتي المهنية مهددة بسبب هالموقع. واللي سمعتوه من شوي ما صوتي طبعا، وإنما ولدته عن طريق موقع للذكاء الصنعي بحول لكم النص المكتوب لأصوات بطبقات مختلفة، وبتنقوا منها حسب يلي بيناسب محتواكم. بس قبل ما أحكي لكم اسم الموقع، اعملوا حفظ الفيديو لأنه رح تحتاجوه. كل يلي عليكم تدخلوا على موقع عربي AI وتختاروا هي الخدمة وتكتبوا النص، وخلال ثواني رح يكون جاهز للاستخدام. Good. ومو بس هيك، فيكم تستعينوا بباقي خدمات الموقع لتطوروا شغلكم وتحسنوا محتواكم، لأنه هالموقع فيه أكثر من 200 أداة رح تساعدكم إن كنتم مصممين أو مبرمجين أو صانعي محتوى. الحلو فيه أنه سهل الاستخدام وفيه تحديثات وأدوات جديدة تنضاف بشكل مستمر، وبتخليكم تختصروا على حالكم وقت ومجهود كبير. لا تنسوا تستفيدوا من الحسم بقيمة 20% عند الاشتراك بالموقع عن طريق الرابط ب bio حسابي. وأنا هلأ رايح فكر شو بدي أشتغل بعد ما اكتشفت هالموقع، لأنه